مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم. بسم الله، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد. احبتي في الله، السلام عليكم ولادي وبناتي، خوتي خواتاتي، نتمنى من الله تكونوا بخير وفي صحة جيدة. اليوم ان شاء الله غادي نعرفكم على واحد المجموعة ديال النساء قرويات مكافحات من خلال التعاونية ديالهم. نتمنى من الله يعجبكم الفيديو وتشجعوهم. هاني بديت. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. المهم اليوم رحنا في التعاونيات نساء سيدي موسى لإنتاج الكسكس والبركوكش ياكي المدعم بالأعشاب. راهم معنا السيدات تبارك الله. شكون كي سميتك؟ جميلة. سميتها جميلة، وانتيا؟ أنا فاطمة. تبارك الله. والأخت؟ يامنة يامنة. تبارك الله. والأخت؟ فاطمة. فاطمة. تبارك الله عليكم. ومعنا رئيسة التعاونية الأخت نجاة، تبارك الله عليك. تكلمي لنا شوية اختي نجاة على التعاونية ديالكم. تعاونية نساء سيدي موسى اللي تأسست في شهر 8 2016، دوكا 3 سنين. كنديرو هادشي تاع إنتاج الكسكس منصب بالأعشاب الطبيعية، منه العادي بالخروب، بالعشوب، بالذرة، بالنبب، بالشعير، المهم عدة أنواع. شاركنا في عدة معارض، من بينها محليا ووطنيا، من بينها شاركنا في مدينة أكادير في المعرض الوطني اللي كان دار آخر شهر 11. شاركنا في المعرض الفلاحي لمدينة مكناس، المعرض الفلاحي الدولي. شاركنا في المعرض الجهوي، الدورة الأولى والدورة الثانية ديالو، المعرض الفلاحي الوطني الجهوي اللي كيدار هنا في جهة وجدة. شاركنا هنا عند الولاية، شاركنا في الدريوش، شاركنا في الدار البيضاء، شاركنا في مداق، في الزاوية البوتشيشية. المهم التعاونية شاركت في عدة معارض. وحاليا رحنا في هذا المقر مستقرين، نخدموا فيه في مبنى فينا الولاية ان شاء الله هي اللي متكلفه بال projet ديال يعني هنا راكو غير مؤقتا هنا؟ مؤقتين ان شاء الله، ولكن البناء راه قريب ان شاء الله. ان شاء الله، الله يسهل عليكم. امين. العرقله الوحيدة اللي كانت في هذا الاخر هي الطريق تاع وجده مدينه، وحاليا راها في طور الانتاج ديالها. هي اللي كانت مشكل تاع الاخر، ولكن المقر راه قريب ان شاء الله. ودعمتنا الجهة في اطار التجهيز نتاع التعاونية من ناحية شوار، قصاع، غرابل، كلشي. ما رحناش حاطين هاد الساعة ال projet، رحنا نتسناو المقر الجديد ان شاء الله يكون. وفين جاية بالضبط هاد التعاونية باش الناس اللي بغات تجي تاخذ من عندكم بركوكش ولا الكسكسو ولا فين جاية بالضبط العنوان؟ هاد التعاونية كتوجد في دوار ولاد عيسى، جماعة سيدي موسى المهايه الشماليه، بعيدة على طريق جراده واحد 300 متر، طريق النعيمه. 3 كيلو. طريق النعيمه. والتليفون؟ 06 52 93 52 82. تبارك. اختي نجاة، دركا غادي تعطينا واحد النبذه على الطريقة باش كتصاوبوا البركوكش والاخر ديالكم الكسكسو، منين كتبدي وباش كديروا. هنا بعدا ال stock تاع الدقيق. تاع الدقيق. هذا واش كديروا، الفرينة والقمح ولا؟ كاينه الفرينه، كاينه القمح، كاينه الذرة، المهم كل حاجة كتطلع على كاين الشعير، الخور ديالها. كاين الشعير، كاين الايلان، كاين النبت، كاين الخروب، كاين كل مادة كتطلع على السميد ديالها وعلى الخور ديالها. كما نقولوا العادي دركا يطلع على السميد، على الحرشه السميد ديالو، كنطلعو الطعام شوية رقيق، ما يتبس يولي يطلع عليه بالكوكش. والنبق والخروب واش كديروا به، البركوكش ولا؟ نديرو به بالكوكش والطعام. والطعام حتى كاين اللي يبغي حتى كاين اللي الطعام. بالكسكسو، الاغلبية كيدير كسكسو. مطحون. كاين اللي كيدير مطحون غبرة هكاك، كنديروا l'emballage ديالو ساشيات هكاك l'emballage، وكاين اللي كتسربع هكذا. الا كذلك كنفتلوه كسكسو بركوكش. عاوتاني ديوها l'emballage ديالو، كنديروا التنقية تاع العشوب، نقيو العشوب ونديروا لهم عاود l'emballage. العشوب ديالهم. كتجيبوهم على يديكم؟ كنجيبوهم على يدينا، كنقيوهم. نعدلوهم. نعدلوهم ونديروهم l'emballage ديالهم، نستوكهم في l'emballage ديالهم ونديوهم للمعارض، مطلوبين بكثره. وخصوصا ملي كيعرفوا بلي نتوما راكم نقيناهم على يديكم. نقيناهم على يدينا، اصلا بهم كنخدموا الله المنتوج يعطيكم ديالنا. الصحه. وهنايا دركا البدايه. هكا تمر الانتاج. هذا القمح، هذا القمح. والفرينه force. يعني راكم مخلطين. والسميده، السميده. السميده هنا باش باش نطلعوا عليها شغل. قلتي لي كديروا الطعام. نديروا الطعام وحده نلبسوه ونفتلوا عليه واه. لا. الكوكش. واه، البركوك. نفتلوه على الطعام، بصح الطعام نفتلوه على السميده. لا، الكسكسو قلتي كتفوروه، دركا لقيتكم كتفوروا واحد شويه. وقلتي تبردوه حتى الغدوه ليه نطلعوا عليه بركوكش واه. طلعي عليه بركوكش. باش ما يجيك. هذا كيعاون في كثرة الانتاج. جينا يعاوننا في الخدمه. كيسهل عليهم الغدا الكثرة نتاع الانتاج، يعني كاين الغدا اللي كنديروا واحد الكمية كبيره. كبيرة ديال الانتاج. وتبارك الله عليكم. وهنايا نتوما درك راكم ديروا هذا غير العادي، هذا ما فيه لا عشوب لا والو يعني. عادي، مطلوب. قمح والفرينه force والسميده. اليوم راهم الناس راهم طالبين عليكم. طالبين هنا. لا بركوكش منسم بالاعشاب ولا بركوكش العادي مطلوب بكثره. مع الشتاء. مع الشتا جاتنا ما عندناش الشيشوه باش نلبسو. احنا عاد بغينا نشريو. ان شاء الله يا ربي. قلتوا راهم مواعدينكم لا، دخلنا الدعم نتاع من الجهة الشرقيه. استفدنا من الدعم نتاع الجهة الشرقية في اطار التجهيز. غادي نجهزوا به التعاونيه، فيه سيشوار، فيه table inox، فيه soudeuse pétale، فيه كراسي، فيه طاولات inox يخدموا عليهم العيالات، فيه القدرة الكبيرة اللي كيطوروا فيها النساء بهذا الكسكس ديالها. المهم فيها عده المهم نتوما فيها ميزان électronique كبير فيها. نتوما درك l'emballage. نتوما درك راكم ديروا هذا الشيء غير على قدكم وعلى ما ايوا تبارك الله، راه واخا على يعني قرر كما نقولوا هو اللي راه حائز في هذه اللحظه. هو اللي راه حائز بيننا وبين هذا ال matériel، لان هنا كما شفتي البيوت ما عندناش فين نحطوا هذا الشيء تاع. ان شاء الله ملي غادي ديروا المقر غادي تخرجوا ديك، ان شاء الله يا ربي. المقر غادي يكون التجهيز وصل إن شاء الله، ولكن لأنه شوف اختي demandé. اختي نجاة، انا شفت على انكم واخو المقر صغير والامكانيات ما كاينينش ومشيتوا المعارض بزاف، وتبارك الله الجوائز غادي عادو كي نشوفوا الجوائز اللي حصلتوا عليها، زعما تبارك الله عليكم. وقلتي لي كاينين عند النساء، كاينين عند الاخوات. التعاونية كتحتوي على 11 عضوه. حاليا غير من راهم العطلة وراهم خارجين، راكي عارفه العيالات مع وليداتهم، وهذا الشيء اللي لقيتي هذا النهار. وتبارك الله فيكم البركه، يبان لي الله يعطيكم الخير. بارك الله فيك، الله يعطيك الخير كانت اللي جيتي عندنا وزرتينا ودرتي لنا هذا الاخر، هذا المفاجاه. الله يرحم الوالدين، الله يخلي لك صحيحتك. الله يحفظك، الله يحفظك. هذا المنتوج اللي عندكم؟ هذا المنتوج حاليا اللي راه موجود، mais كاين في ال stock ياسر، مازال ما عمرناش. L'emballage ديالو، l'emballage ها هو محطوط alimentaire. هو اللي كنخرجوا به المعارض. وقلتي لي اصلا راه هذا الشيء غير هذا الشيء اللي بقى لكم، لان كنتو عاد راكم عاد جيتوا من شي معرض. جينا من المعرض. وعلى داك الشيء وراه باقي لكم في ال stock، خصكم غير ديروه في l'emballage ديالو. l'emballage ديالو، والحمد لله المعرض الكمية اللي ديناها تبعت كامله. الحمد لله، وحتى الناس راه كدور على نلقاو الحاجة اللي زوينة والحاجة اللي متقونه. واش هذا الشيء كاع اللي كاين؟ هذا كاين بركوكش بالشعير، هذا بركوكش بإلان. تبارك الله. كاين كسكسو إلان، كاين كسكسو بالخروب. تبارك كاين الله. كذلك كسكسو بالنبك، كسكسو بالشعير. تبارك الله. كسكسو بالنخاله اللي مطلوب هاد الوقيته. الكثرة. والناس كاع مريضه. الناس مريضه. كاع مريضه بالقولون. واه مطلوب بزاف، الحوانت كيدومونديوه بزاف، وفي المعارض مطلوب بزاف. كنسربيوه هو والشعير تقريبا وكسكسو ديال الذرة، كيتسربى بواحد الكمية كبيرة. والاثمنه؟ الاثمنه مناسبه، 15 درهم، 20 درهم. النبك والخروب هما اللي 35 درهم. النبك والخروب قلتي 35 درهم. الذرة، العشوب، ايلان، الحمراء، البخاله 20 درهم، وكسكسو بالقمح 15 درهم. 15 درهم. والبركوكش عادي؟ 15 درهم. 15 درهم. ولكن تبارك الله داك الشيء نقي ومخدوم على حقه وطريقه. لا الحمد لله، العيالات ما كيرميوش من نهار على خوه، ما عندناش الراحة. الحمد لله. غير هذا النهار اللي راه العيالات مع راهم عطله كما قلتي. ايوا الحمد لله، ما عندناش الراحة. اختي نجاة، شفت عندك هنايا جوائز كثيرة. واش هاد الجوائز من المعارض اللي كتشاركوا فيها؟ حضروا لها اي معرض حضرنا له الا وكنخرجوا منه بجائزة، الحمد لله. الحمد لله. احسن الجوائز كنا شتي هذا الجائزة اول معرض جهوي حضرنا له اللي دار في مدينة وجده في الساحة 3، دينا الجائزة. تبارك الله، درع التميز ما شاء الله. من الجهة، من رئيس مجلس جهة الشرق. شرقي تبارك الله. تكرمنا في هذا المعرض. هذه الدورة الزوجة، هذه الجائزة من الدورة الزوجة نتاع المعرض الجهوي، كذلك نتاع الاقتصاد الاجتماعي والتضامني، حتى هو دار في نفس البلاصة. كاين شهادة تقدير، شكر وتقدير، تحصلت عليها التعاونية من المعرض الفلاحي. شهادة تقدير كذلك من المعرض الجهوي الفلاحي للمنتجات المحلية، كانت دار عند الولاية. ثاني المعرض الجهوي الفلاحي للمنتجات الفلاحية، كانت دار في مدينة مكناس. يعني كتخرجوا على مدينة وجدة ماشي؟ خرجنا وطنيا ومحليا. تبارك الله تبارك. شاركنا في عدة معارض كما ذكرت، منها كازا، مراكش، أكادير، مكناس، المعرض الدولي الفلاحي تاع مكناس، مدى زاوية بوتشيشية، وجدة، أي معرض دار في وجدة، دريوش. تبارك الله. آخر معرض دار في دريوش حضرنا له. وتبارك الله عليكم، زعما هذا الشيء بان لي. المعرض ان شاء الله راه في بركان، واحد في مراكش ان شاء الله. هذا 2019. 2019 ان شاء الله. وكنتظروا المعرض الوطني اللي دار في اكادير. من حضرنا في اكادير مشينا تما ولحينا على رئيس الجهة حتى درنا اتفاقية سنينا عليه باش غادي يدار هنا في وجده ان شاء الله. ان شاء الله غادي نكونوا من الاوائل ديالو ان شاء الله ونحضروا له ان شاء الله يا ربي. المعرض الفلاحي تاع مكناس ان شاء الله ثاني حنا مورا دارتنا فلاحة باش نحضروا له ان شاء الله. ان شاء الله. ونتمناو الخير للتعاونيه ان شاء الله يا ربي. نتمناو نزيدو قدام ان شاء الله. ان شاء الله. نتمناو المقر هو بدا اول حاجة، وهو اللي راه عندكم مشكل الوحيد للتعاونيه، لا من ناحية التسويق ولا من ناحية، لان كيجيونا ادارات، كيجيونا كتجيبنا الفلاحة، تعاونيات جميع الوطن المغربي تبارك الله، لا من تطوان ولا حسيمه ولا ما كيجيو، ولكن ملي وصلنا local صغير، ولكن رغم هذا الشيء راكم زعما الحمد لله. رغم هذا الشيء كنستضيفوهم بالبركوكش ديالنا طايب، بالفطور، بالغدا، كلشي تبارك الله، كلشي لقاوه موجود، كنفطروهم وكنصيفطوهم في احسن. الله يعطيكم الخير، الله يكرمكم كما راكم تكرمونا ان شاء الله يا ربي. بارك الله فيك. المشكل الوحيد تاع التعاونية هو النقل، حيت الطريق ما كايناش، ال transport لابد للتعاونيه. التعاونية بلا transport بلا مقر ما كان والو، ما كان والو. يعني كما قلت هي تقاتل، تلقاي راسك غير في نفس الدوامة الدوري اللي قبضتيه تخسريه ال transport. هذا مشكل كبير كما نقولوا التعاونية. دابا حتى الا وجدتوا المنتوج راه ما كتلقاوش فين تسوقوا، ما لقاوش فين. مشكل التسويق، والادارات كيعجبهم المنتوج ديالنا، ويوميا كما نقولوا حاليا بعدا هو السيد طالب غدا، ولكن غدا فاش تديه، فاش خصوصا الجو ما كانش. كما كنقولوا النهار تاع الخميس يكون الاخر تاع النعيمه، السوق تاع النعيمه كيكون transport من قار بجهة، يعني خصكم ما تلقايوش بصفة نهائية، كيدير مشكل التعاونية في التسويق ديالها المتداول. يعني خصك باش تسوقي يوميا خص النقل التعاونيه ضروري. لا اله الا الله. ضروري هاد نضربوا الشيء. 3 كيلومتر الطريق باش نوصلوا للنقل عاد باش نمشيو. ما يعني نصبروش. كتمشوا 3 كيلومتر 3 كيلومتر من ال croisement تاع جرادة. وانتم هازين السلعه ديالكم. وحنا هازين السلعه ديالنا. والمنتوج. 3 كيلومتر كنتمشاوها حتى لطريق جراده، كنخرجوا حتى لطريق جراده باش نشدو transport نركبوا عاد. يعني الشتا والصيف. الصيف والشتا، هذا هو الحال يعني ديالنا. ضروري خصكم شي خصكم ضروري transport. transport. اي والله يسهل عليكم وديروا شي آمين، طوموبيل ان آمين، شاء الله. شكرا. والمقر ان شاء الله يا ربي. آمين يا رب. الله يسهل عليكم، ولكن زعما نحييكم والله العلي العظيم في هاد البلاصه هادي، في هاد القريه هادي، وفي هاد البلاصه هادي، ودايرين هاد المشروع هذا وهاد الجمعيه هادي ولا التعاونيه، زعما راه ما شاء الله عليكم، وتحيه للنساء المغربيات. واش غادي نقول لكم، المقاومات تما. جمعوا عليه النساء وبداو فيه العيالات تمو ب 50 درهم، 50 درهم للمراه. نتوما درتو 50 درهم. درهم؟ 50 درهم، 50 درهم للمراه، بها بدينا هاد التعاونيه. 50 درهم بدينا هاد التعاونيه شويه بشويه. تقريبا فات العام ونص ما استفدت التعاونيه. الارباح اللي كنقبضوها كنزيدوها في التعاونيه حتى الحمد درنا لله. راس مال ديال التعاونيه وتاسست التعاونيه ووقفت على رجليها. الحمد لله. ولكن رغم هاد المشاكل، كما نقولوا، فين ما مشينا الحمد لله المنتوج ديالنا مشي. هذا هو المهم. المنتوج ديالنا مطلوب. الحمد لله، الحمد لله. كتوقفك غير هاد العرقله نتاع transport. ال transport هي اللي كت وقلتي ديالنا. والمقر فين والمقر توسعوا. فين نتوما هنايا راكم بحال الا بغينا نقولوا في شكل دار. المهم تبارك البيوت. علينا بها السيده. الله يجازيها الله بخير. يجازيها بخير، هي اللي عطيتها لنا بالماء ديالها، بالضوء ديالها. والله. راه كنخدموا فيها هذه. والله يجعلها في ميزان حسناتك ان شاء الله الحاجه، الله يجعلها في ميزان حسناتك. راكي عرفتي ولا راكي تساعدي شحال من وحده راها كتسترزق منها، لان القرى ولا البوادي راه ما فيهاش شي خدمه اللي نقولوا باش السيده تعاون وليداتها ولا راجلها. كما نقولوا السيدات هنايا ويتمناو يعاونوا حتى هما رجالتهم ان شاء الله ربي. الله يسهل يا ربي، امين يا ربي. هادشي اللي اجتمعوا عليه وهادشي اللي كنتمناو في هاد التعاونيه، ونتمناو نخليوها للجيل الاخر ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي. هادشي ان اللي شاء الله. كنتمناو. الله يجازيك. جارية، صدقة جارية. ان شاء الله يا إن شاء الله ربي. يا ربي. ان شاء الله في ميزان حسناتكم كاملين، والله يسهل علينا وعليكم ان شاء الله. ان شاء الله. وتبارك الله عليكم، والله الا انا عجبني، شفتوا، انا ما نكذبش عليكم، والله الا عجبتني. دائما الاخت ديالي تقول لي التعاونيه التعاونيه، والله الا زعما ما شاء الله عليكم، وعجبني هذا الشيء، يعني الاصرار ديالكم، تبارك الله. الله مصرين، قلت لك رغم العوائق اللي فات فيها التعاونيه ورغم الصعوبات اللي نتجاوزوها. المشاكل. المشاكل، ويوميا كتقطعي هذه المسافه باش تبيعي ولا باش تشري، راه معجزه كما نقولوا. راه حنا تبارك الله الا عليك. خرجتي باش تقضي راه النهار كامل ما ترجعيش للمقر، الا مشيتي باش تبيعي راه النهار كامل ما ترجعيش للمقر. مقر. وهذا الشيء غير مشاكل تاع ال transport. ايوا الحمد ونتمناو لله. الدوله تعاوننا شويه، دير لنا شي transport يكون ان شاء الله يا مستقر ربي. هنا لهاد الجهه نتاع، لانها منسيه كما نقولوا. نتمنى من الله هذا الفيديو هذا يوصل عند المسؤولين، هكذا يوصل عند شي مسؤول يكون فايت في اليوتيوب ويشوفه ويشري لكم ان شاء الله ال transport ورئيس ديالكم. الجهة مشكور لان دعمنا، كما نقولوا راه فايت، راه قريب العام ملي استفدنا من هذا الدعم، ولكن هاد الظروف نتاع الاخرى هي اللي ما خلاتناش نجهزو ما نتاع صبناش فين المقر. نحطو هاد ال matériel، واه local ما لقيناش فين نحطو هاد ال matériel. ان شاء الله. راه موعده الولايه ورحنا دفعنا تقرير وسنيونا النواب والقايد وكل شيء، المهم كل شيء راه واصل، بقى غير ال projet يخرج ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، الله يسهل عليكم يا ربي، الله يسهل. يلا الحاجه، شي كلمه. بنتي، الله يعطيك الرضا والله يا يحفظك. ربي، آمين. انت يا زرتينا، وربي يكون معنا ومعاك ومع يا جميع ربي. المسلمين. نطلبوا يكون واحد العام جديد ان شاء الله علينا وعليكم وعلى جميع المسلمين. يا ربي. ويكون ان شاء الله يعطينا ربي المطر من عنده، يتفكرنا برحمته. يا ربي، آمين. ونتفكروا ان شاء الله، نطلب الله يجمع الشمل كل واحد يا ربي. ويحفظ كل واحد ويهدي كل واحد، هذا الشيء اللي نطلبه. يا ربي، امين. والله يعطيك ما تتمنى ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، تنتم الله يسهل عليكم. آمين. والله ان شاء الله يا ربي في الساعه تخرج لكم هذه تاع المقر في الساعه وتبنيو المقر ديالكم، الله يسهل عليكم ان شاء الله. هو الباب. الوحيد اللي كتسناه التعاونية. ان شاء الله، ان شاء الله. والوحيد هو والنقل هذا جوج اللي حنا مدايرين. ان شاء الله يا ربي، الله يسهل عليكم والله يجازيكم بخير اللي استضفتوني وعطيتوني من وقتكم و dérangé تكم شويه. الله يجازيكم بخير. معليش معليش، مرحبا مرحبا. يا الله، الله يعاونكم والسلام شكراً. عليكم. آمين، آمين.